السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ رجاله عيالات كبير وصغير، كلكم بخير. وخرج دابا نتمشى. شوف وانا غاده نتمشى دروكا. ها انت الطريق، ها انت الطريق، ها انت الطريق، ها انت الطريق شنو فيها. ها انت الدورة من اليمين والدورة من اليسار. ها انت شوف تبارك الله، راه الدرا طول مني، هاتي طويله وغادي عاب وحدي في هاد الطريق. جيت لحت، خرجت لحد دوك القراعي تاع الكوفيتيه اللي ما كنبغيوش انا، نيتها ساطلي هازه دايره في دراعي وانا غاديه. هانا طوموبيلات فن. ها انتو شوفوا الذره، هذا حقل الذره. اللغه العربيه عاد فاتحه كتشرشد. شوفوا تبارك الله، بدات دير الكبال. راه الا تشهيت على الكبال. ها هي قربت، هذه قربت تمر. دابا غتمر قولي مع شهر 8 نجي نشد 10 سطال، نجي نديه نسلقو ولا نديرو باغبيكيو. نعزل ليا الكبال المسلوق نجي نسلقو. شوفوا تبارك الله كي دايره. انت شوفوا انت، عرفتي ضاربه الصف. ها تبارك الله، شتو انت تبارك الله. انت عرفتي راه طويل على قد الطريق. انا غاديه. هنا الشجر وهنا ها هي كملت هنا. ها هي الدرا البشنه كملت هنا. هاني ها البطاطا، دخلت فيه الفدان ديال البطاطس. شوفوا البطاطا هانا. الله هانت. شوفوا البطاطا. هل تطرى بدات ولدات؟ شوفوا البطاطا، انتو البطاطيط. شوفوا البطاطا، هذا شو البطاطا. وقول لي ها قدي من هاد الجبل اللي انا طالعه فيه، وهنا عند الجهه الاخرى. انت البطاطا. انتو هنا هكا كاين عرخله وشجر. هنا هذا ما فيه والو، هاد الفده عالشجر الغياب الديور حداهم. انت وانا غاده في الطريق، غاده كنتمشى. شنا هي هذيك كتبان ليا نايضه دايره في البطاطا. ما طيشه ولا شنا هي؟ ما بغيت ننقز ولكن كاين بحال الواد. ها هوايا ما غنطيح، نطيح نضفى العصا شي رجال ولا شي صباح هنايا. ولابسه عا قرقابه، ماشي ما لابسه السبرديله باش نقبز من هنا لهي. نشوف شنو كاين داكشي. هانتو البطاطا. ها هو التراكتور كيداوي فيها. هانتو شوفوا تيديروا لها الدواء. بطاطا فريت. شوفوا الماكينه قداش. هانت الماكينه بحال الطياره. هانت شوفوا هاي. الماكينه. ها هو خدام تراكتور. شوفوا الماكينه قداش. شوفوا تبارك الله. هانت كضرب الدواء. هاي لا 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 كيشوف فيا، ما شوف فيا كنصورها في الماكينه. شوفوا قداش ريح الدواء. شفتوا؟ شوفوا قداش. حي تراكتور جاي. حي تراكتور جاي قدامي غيضربني. تراكتور قدامي. هانتو غندور الطريق تيدوز. هوكوك. اوي شوفوا قداش تراكتور. هاتي الماكينه اللي واعره. شوفوا الماكينه غدير دوميتور. شوفوا اش كي دايره. شوفوا الالات ديال الدواء كي دايرين. شفتوها بحال الطياره. شتها
دار مارشيريير حي. عرفتي قلت شنو هي الماكينه كداوي في البطاطا؟ شوف مارشيريير، شوف كي كيطلق الدواء. شوف التقنيه ديال الفلاحه كي دايره. هاد التراكتور عرفتي كبر من الطياره، واحد التراكتور والرجال هذيك كيرش الدواء. هانت شوفوا الكبال، هانت شتي راه ولا، ولكن باقي ما تامرش، ولكن هاد قولوا هاد البديه غتمر. هانت شوف الكبال قداش طويله راه كدير شي. شو هانت شوف هادي دارت الكبال، ولكن باقي ما تامرش. هانت شوف الكبال، لكن ما جيتش نقز حتى هانت. الا جيت نقبز لهيه كاينه الحريقه وغادي تلكعني في كراوعي. هانت شوف هانت شوف هاتي الحريقه تا هي زايده على الهم. هانت شوف تبارك الله الكبال. شوفوا الكبال. ودابا المشكله اللي قلت لكم، هاد الكبال راه ما كياكلوش بنادم هنا، تيدار للبهايم، تيدار للبقر. ايوا هانت شوف. ايوا انا كيعجبني. ولي الماكينه. هانت شفتوا. ايوا هنا نقطع دابا الشانطي، نقطع الشانطي. شوفوا الماشينه هاي شوف غتطلق الدواء دابا. شوف كي دايره بحال الطياره. شوفوا قداش التقنيات الفلاحيه عندهم. عرفتي التراكتور رون ديك البطاطا، رونها مع التراكتور داير رون ديك البطاطا. ها غير رجع بمارشيريال لما يجي فيا انايا. ها هو دابا غيطلق. شفتوا ها هو طلق الرشاشه تاع الدواء. شوفوا التقنيات هنا كيخدموا بالماكن. هنايا الحصاد بالماكينه، جلبانه كيقلعوها بالماكينه، ما فهمش. ها انتم شوفوا الطريق ديال اللي دار التراكتور قطع البطاطا. هانت شفتوا دار خطوط. ها شوفوا البطاطا كيداوي في البطاطا. شفتوا التقنيه عندهم في شكل كلشي بالماكن. هنا ما عندهمش اليد العامله. انا بغيت نعرف شنو هي هذه اللي في البطاطا، شنو هي غنكتشفها دابا. شنو هي؟ شو سبحان الله العظيم نايضه. يا شوفوا تصوروا هذه نايضه في البطاطا. شوفوا هانت لا فهمتوا شي كيما طيش. انا نصحبها مطيش خارجه في البطاطا، واحد هذا خارجه في البطاطا. وانتي هو راه قاعد سيديروا ويقول هاد المسخوطه ما عرفتش كدير هنايا قاعده سيره تصور. شوفوا البطاطا سبحان الله والده بحال ما طيشه والده. سبحان الله العظيم. هادشي ما عرفتش شو هي البطاطا. راه كتنوض لتحت، يعني كنحفروا الارض كنلقاو بطاطا. دابا بطاطا راه لتحت كتولد. وهادو شنو هما؟ هادو معينكشين بحال مطيشه، ولكن ماشي مطيشه. عمرني شفت انا هاد العجب. شو هادي راه نايضه وسط البطاطا. هانت وسط البطاطا في البطاطا. هادي راها بطاطا ونايضه في وسط البطاطا. شوف هانت شوف سبحان الله العظيم. شنو هذا؟ ما فهمت والو. هانت وسط البطاطا. عرفتي فازقه بالدواء. شنو نغسل هاد اليدين دايرين لي هاد الدواء. ها هو راجع. يقول هاد الصقعه قاعده هنا كدور في هاد الفدادن على الخلا والقيفار كي قال واحد السيد ليا فيه. كيقول لي في الكومونتيرات. الله الا ليله الكومونتيرات كيعطيني كلموت بالضحك. تيقول لي على الخلا والقيفار. ونيت فعلا كاين انا ومول التراكتور دابا في هاد اللحظه. انا ومول التراكتور والله. حنا ايوا هاد البطاطا كملت. هاش منظر. انت راه كل مره كنكتشف طريق. هذا منظر. ها هو تاع قصب السكر. ها هو منظر. ولكن راني دخلت الديور هذه. راني دخلت لواحد دابا هنا كاينه واحد الفيرما ديال واحد الدكتوره جارتي. ها هي الدخله ديالها. هذه الدكتوره هذه الدكتوره دارها هنا، ولكن العياده ديالها حدا الدار عندي. جارتنا هي اللي نيت كنمشيو عندها لا بغينا شي حاجه. ها هي عندها الخيل. هي اللي عندها دوك الخيل المقزبين. دار كبيره عندها فيرما هنا. شوف عندها دايره تصويره الخيل. عندها الخيل مقزبين. كانوا قال لك كيديروا لهم العمليه حيت راجلها كان فيتيغينير. ايوا مات الله يرحمه. ايوا كانوا يديروا العمليه. دابا انا وصلت الشوان. طيب هاني غادي مول البطاطا باقي عيدور مول التراكتور. هادشي اللي كاين.
هانتو هذاك الشمندر، هاو الشمندر داير الكركوبه، تبارك الله تاول داير الكركوبه. ايوا هذا هو. المهم عا خرجت عنان، شوف سبحان الله، خرجت اللوحه القراعيت وعجاز وداكشي صافي. وانا قلت راه ندير فيديو محدي ماشيه، ندير فيديو. انت انا شي هو الشمندر، شوفوا الشمندر شتو كي دايره، هي هذيك الجدر ديالو بحال اللفت هذا ديال هذا، حيت كاين الشمندر كيتعطى للبهايم وكاين الشمندر ديال هذا. ايوا شوفوا غنصور لكم الحيوانات، شوفوا المعيزات، هانتو حمير والعود قصيور والمعيزات. شو المعيزات لي شيفخ. عرفتي هنا غنقول لكم واحد الحاجه، هنا حنا عندنا مسكين الحمار كيتكرفسوا عليه في المغرب، هما يهزوا عليه الماء، هما يحرطوا عليه، هما يسقوا عليه. وهنا الحمار ما نقولش لكم كيف عايش فوق السلك، دايرينو غير مع الحيوانات كيونسهم، وهو اللي كيدور بالحيوانات كيسرحهم وكل شيء. شوفوا سبحان الله العظيم. حنا عندنا الحمار مسكين تولد في المغرب وتولد معذب، تولد مسكين في العذاب وبقى معذب حتى كيموت مسكين معذب. وملي كيشرف كيشدوه كيلوحوه مسكين ويخلوه بلا الجوع بالجوع، ولا يخلوه بها. شوف انا راه دخلت وسط دابا الديور، شي ديور داكشي كيخلوه مسكين بالجوع وتيخلوه حشومه عليهم تيأذوا الحيوانات بزاف. هنا لا، هنا الحمار تبارك الله كيعيش فوق السلك، الماكله والشراب وعايش، ما كيقربوش ليهم. هنا مازال الخيل كيتبوردوا عليهم، كيتبوردوا على الخيل، كيركبوا على الخيل داكشي صافي. وتبارك الله الحمار عايش مميز هنا في اوروبا. وحنا مكرفسين عليه مسكين، وملي شرف يلوحوه. عرفتي هذوك الحيوانات الا ما سمحوش لهذوك الناس اللي تيتكرفسوا عليه راه ما عندهم فين يرقدوا، حق الله العظيم. بزاف الناس حشومه وعارض يعاملوا الحمار بحال هكاك، ولا يشدوا الكلب يقتلوه والمشاش يقتلوهم. الله يستر وصافي، حق الله العظيم. كيقول لك راه حنا مسلمين، نعرفك مسلم حر، ما تقتل لا مش لا كلب، ما تاديش نمله، اللي كنعرفوا انايا متبع متقي الله وكل شيء. حشومه يعذب دوك الحيوانات، ومسكين داك الحمار يا ربي تسمح انا كتكرفس مسكين. كوع بعد راه اليد اللي سقي عليه وداكشي، ولكن وكلو طعمو خليه عندك تيموت، ماشي لوحوه ولا شي حاجه. وهذا الشيء اللي كاين بعد الوحدين كيتكرفسوا بحال هكا كيتكرفسوا على البكمه كتسمى هذيك، حيت مسكينه ما كدويش، ولكن هي راه كتألم، ولكن راها مسكينه ذنوبها عض الله. شوفوا انا غندوز لكم، شوفوا هذا اللون تاع البقر، انتو هاد اللوين تاع البقيرات، انتو تبارك الله البقيرات، انتو شوف هانتو الاموات هنا والولاد ها هما، شوفوا تبارك الله. شوف هما ناضوا كاع، شوف تخلعوا. هادي ناضت. شو الوليدات هنايا، راه الوليدات قدامهم والموات هنايا. شوف تبارك الله كي دايرين، ووحده قاعده حدا وحده. هانت فاهمين سبحان الله العظيم. وحده قاعده، وحده ما تركل وحده ما تنطح وحده. البهايم تاعهم عندهم فاهمين، البقر مفاهم. حنا الله يحفظ بقاي بقره فاتنا مع بقره ما تخليش خوتها. هانت كل وحده ووليدها، شتي كلهم كل وحده. هذوك الوليدات اللي قاعدين قدام، وهذا بحال هذا راه قاعد حدا امه، وهادو جالسين هنا وليداتهم لهيه، هما اللي كيسالوا هما بحال. وسبحان الله العظيم كله تيعرف مو كيجي يرضع. شتا هذا اللون هكا ديال هاد البقر. هاد الشيء، هاد الفيرما اللي وريتكم دابا، ها هي هاد الدار والديور من الراس ملي بديت لكم الخيل، راه الخيل فيناهم. وهذه هنا هادو ديال الدكتوره ديالنا اللي كنمشيو عندها، ديال الطبيبه. ها هي عندها هنا، هذه دايرها لاصال ديال العراسات والعراضات وكل شيء. اما هي دارها راها فينا، والتراكتورات ديولها راه فينا هي. وهاد المساحه كلها ديالها عرفتي تبارك الله ما شاء الله عندها من هكتار. والخيل لهيها، وعندها لها ثاني البقر، عندها البقر في اللوان. هاد البقرات معزولين بوحدهم، وهذه تا هو ديالها هاد الجهه. وصافي هنا قررت نكمل. وهنا عندها لاصال، هذه طبيبه. هاد الطبيبه تبارك الله راه طبيبه ديالنا، وتركب على الخيل، وتبارك الله هو واحد التواضع
وقولوها للطبيب تاع المغرب اوكي يدوز منفخ، ما يرضاش يقول لك حتى البقر ما يرضاش به. هذه لاصال ديالها انت شوف، ها انت شوفوا الاطباء تاع المغاربه اللي فيكم بروتوكول والبخ. ها لاصال فينا هي هذه هي لاصال ديال العراضات والعراسات والحفلات وكل شيء. ها هي في لوي غيبون شفتوها. واش تبارك الله. والتواضع تواضع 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 في هاد الناس. المدير هنا متواضع، المهندس متواضع، الطبيب متواضع. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والمشكله كاينين شي وحدين حق الله العظيم، كاينين شي وحدين جاو عم قردين وعد زوجو تزوجوا والله يستر. شي بنات راه مابقاوش يطاطاو، عاد زوجوا ولا يضربوا بالشبر والكامه. البخل بخل بخل بروتوكول بحال تزوجت ما عرفتش تزوجت مالك. ايوا بونجور. فهنايا الكبال. ها انت تجي الاخرى فيها الكبال. شوف الكبال ها واش ها انت الشعر. ايوا هادشي اللي كاين. هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. ايوا ساريتكم المشيان ديالي، وريتكم كل شيء. وما تنساونيش ابوني لايك وكومنتير وابوني وشكرا لكم. كاينه شي حفله هنا هنايا عند الدكتور سيلفي. هذه الدكتور سيلفي كاينه حفله عند الطوموبيلات داكشي حيت كدير الحفلات هاد الدار. ايوا هناك صافي دابا خرجت في الديور كملت الخلا.